رحلتنا اليوم للمالديف. طبعا الجناطي كلهم سويت لهم unboxing وياكم، اللي هما الكريستيان ديور توت باج والريمووا لاجج باج. اللينك حق الفيديو راح يكون موجود بالديسكريبشن بوكس. طبعا رحلتنا ترانزيت لأن الخطوط الجوية الكويتية ما تروح دايركت للمالديفز، فرحنا على القطرية. ورحلتنا الفير مثل ما انتم شايفين، ويتعب الوضع لأن أنا معدلة نومتي وما بأسهر، والحين سهرانة. ووصلنا مطار قطر الصبح. وايد أحب مطارهم، كل شيء فيه كل شيء. وهذه طيارتنا. هذه طيارتنا للمالديفز. ووصلنا مطار المالديف. طبعا انصدمت ان كل السواق ينطرون الناس اللي جايين. ولقينا السايق اللي كان ناطرنا، وان شاء الله راح يوصلنا للفندق. ركبنا باص راح يودينا للطيارة المائية، لأن فندقنا شوي بعيد صاير بنص البحر. وكنا لازم ننطر الطيارة لين توصل، فرحنا قعدنا بلاونج. طبعا في أكل وساندويتشز وميني بار، بس ما صورت. وأخيرا وصلت الطيارة. طبعا الإزعاج مستحيل، حيل يعني إذني مبطت، بس لما تشوفون هالبحر يهون عليكم. تخيلوا ان صوت هالماكينة يم راسكم. عاد تشوفوا كم ساعة لين توصلون، بس اشوى احنا كان تقريبا ربع ساعة لين نوصل الفندق. ستيل وايد، بس نعمة. وهني بدينا نطير ready for take off. وهذه مدينتهم اللي هي العاصمة مالت المالديفز، اسمها مالي. ويقولون انها فقيرة، بس يعني لأن فتحوا حق السياحة، فأتوقع بعد كم سنة راح تصير أحلى وأفخم من كذي. الحين قاعدين ننزل، ووصلنا جزيرتنا. طبعا بس وصلنا كان الاستقبال يونس. كل يوم تصفيق وتطبيل وجو حلو وهم منظر، ايش تبون بعد؟ خل اخذكم تور بالغرفة. طبعا خذينا شاليه ودايركت يكون على البحر، يعني مو فوق البحر، لا يكون في بيتش، يعني رمل وشي سوالف. كل الشاليهات اللي على الرمل يكون معاهم برايفت بول أو مسبح خاص.
وحوالينكم زرع عشان الخصوصية أو البرايفسي. وفي ممر بين الزرع هذا سيده يوديكم للبحر. تشوفون الشاليهات اللي على اليمين، هذول الشاليهات اللي فوق البحر اللي ما عندهم رمل. مو متخيلين ايش كثر ودي اطب، بس للأسف انه ضاع اليوم كله طيران وطيارات ومطارات وظلمت الدنيا. في شي لاحظته ان رملهم مو نفس رملنا، حيل غير، ما كنا رمل، ما ادري شلون، صدف مكسر. نسيت شي وايد مهم بالتور، الغرفة ما وريتكم اياه اللي هو الحمام، عجيب. طبعا ما في سقف وتشوفون شي الطبيعة والهواء، حيل حيل حلو. طبعا مو لأنه مبطل من فوق يعني ما في برايفسي، لا بالعكس، يعني ما حد يطل عليكم وما في جام، كل شي مبطل على الثاني. وايد أنا حابة الديكوريشن لأن الألوان متعوب عليها ومو مهلقين، الأثاث جديد، ذوقهم يعني مودرن، عرفتوا؟ وايد وايد حلو، ما تشنكم على جزيرة. أنا حابة هالدوش اللي بين الزرع. وطبعا لازم تتعودون على الحشرات لأنكم بجزيرة. وهذا اسم الفندق، اسمه فوشي فارو. والحين رايحين للعشاء. كل يوم يكون العشاء من دولة مختلفة، فاليوم كان العشاء عربي من الميدل إيست أو الشرق الأوسط. كان في أشياء لبنانية وأشياء كويتية وأشياء سعودية، فوايد حلو، مقدرين كل الناس اللي تيهم من مختلف أنحاء العالم. ملاحظين البقلاوة والشاورما طبعا لذيذة، ما فيها سفرة لأنهم يعرفون يتعاملون مع البهارات. وهذا دياي لبناني، وهذه بطاطا حارة مع بيديان، وهذا مكبوس سمك مثل ما هو مكتوب. عشاننا كان سي فيو، بس لأنه ليل فما كان يبين البحر، بس الجو خيال. وأنا قاعدة آكل لاحظت أشياء تتحرك بالرمل، قلت ليكون زهيوية كملت. ولا طلع هذا القبقب الصغير، عرفتوه اللي يسمونه الشريب. تذكرت اني مو بالكويت يعني ما راح الاقي زهيوية. طبعا الورق عنب متواجد حتى بنص البحر. الفاكهة الفريش تنزل كل يوم حق الريوق والغدا والعشاء. وهذا المكان هو اللي يكون فيه تجمع كل يوم حق الأكل، ريوق غدا وعشاء. طبعا مراوح بس ما راح تحسون بالحر لأن الجو حلو. وخلص فيديو اليوم، صدق وصلنا ليل وما صورت شيء، بس إن شاء الله الفيديو اللي جاي راح يكون فيه كل الأكتيفيتيز أو النشاطات اللي سويناها على الجزيرة. لا تنسون تسوون سبسكرايب ولايك حق الفيديو، وسووا لي فولو على انستغرام وسناب شات.